بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا ما ضل صاحبكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى تلك إذا قسمة ضيزى صدق